المجلس اللي ما كاينوش يدير دور استباقي ويمشي يبحث ويسول ويكون قريب من المقاولات والصحفيين باش ما يوقعش المشكل. ما توقع المشكل راه المهمه كتسمى انت تستعطي بالمهام ديالك، ما عرفتش شنو واقع في المجال ديالك. فنحن كنعلنوا على التضامن ديالنا مع كل واحد صحفي مهني كيفما كان نوعه تعرض الى التعسف وتعرض الى المتابعه التعسفيه، وكذلك تعرض الى الطعن في الحريه ديالو كصحفي مهني كيخول ليه القانون يقوم بهذه المهمه. وانا نختم واحد الكلمه، اننا مشينا تحيدنا السي المهداوي وحيدنا غير المهداوي وخلينا الناس غير اللي يجيبوا يطبلوا بالطبل والغياط، العام زين وكل شيء زين. واش عرفتوا اش غتوقع؟ راه غتموت الديمقراطيه. راه القيمه ديال ان هاد الناس في الدوله والمجتمع باش كنقولوا هذه دوله قويه وهذه حكومه قويه راه من خلال المعارضه ديالها. فانت لا غتسكت كل شيء وانت بوحدك اللي كدوي، راه باينه النتيجه، القراءه باينه. يقول لك ان هذه الحكومه هذه حكومه مستبده، ما فيها ما عندها لا معارضه ما عندها كدير داكشي اللي قال لها راسها. فاحنا باش نكونوا بلد ديمقراطي وفقا لما جاء به الدستور بحال السي المهداوي وغير السي المهداوي خصهم يبقاو كيعبروا على القضايا ديال الامه، لان لا حيدناهم